كومبيزيان السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين بخير. ناقص هو هذا. نتمنى تكون الامور عندكم مزيانه في هذا البروسيدور ديال كومبيس فرونس، يكونوا غير دي زاكسبتاسيون ما يكونوش دي ريفي. نتمنى هذا الشيء ان شاء الله، وجيسبر تكونوا عاوتاني ولفتوا الكونفينمون هذا ديال كوفيد 19. عارفكم قنطوا، ولكن هذا الشيء كامل سلامه العائله ديالكم وسلامه الجميع. Hicham, وي، j'en ai refait l'université de Lorraine. شنو هو الموتيف؟ Niveau académique insuffisant. ايوا دابا Je كاين شي حل ولا سي ترو طار؟ هو كاين حل، ولكن ماشي مضمون على 100%، ولكن غادي نشوفوه. كما شفتوا بزاف ديال الحالات اللي كيجيهم دي غوفي ما كيعرفوش يتصرفوا معاهم، ما كيعرفوش شنو كيعني الموتيف. هادشي كامل غادي نشوفوه ان شاء الله في هذا الفيديو. غادي نشوفوا الانواع ديال لي موتيف ديال لي غوفي شنو هما، واش هاد الحل اللي غادي نديروه يقدر يعني يجيب لنا شي اكسبتاسيون، واش يقدروا يعاودوا يتخيطيو الدوسي تاعنا انوفو. هادشي كامل تبعوا معنا ان شاء الله ويكون خير. لي كومبيسيون مرحبا بكم عاوتاني، نتمنى تكونوا مزيانين. بالنسبه للسوجي ديالنا ديال هاد اليوم كما قلت في الانترو غادي يكون على جوج ديال الحوايج، يعني على يكون السبب ديال الموتيف ديال لي زونيفرسيتي ولي ريبونس يعني ديفافورابل اللي كيكونوا. غادي نقسموها على دو بارتي. البارتي الاولى شنو هما لي موتيف، والبارتي الزوجه يعني كي غادي ندير شنو هو الحل، واش كاين شي لقطه باش نصيفط لهم يعاودوا يتريتيو الدوسي ديالي، سي وي سي نو. المهم هادشي كامل غادي نشوفوه دابا. بالنسبه لي موتيف ديال لي ريفيو كاين بزاف ديال لي زيكزامبل. كاين اللي يعني اللي مشهورين بزاف هو انه كاين نيفو انسيفيزون في لا لونغ، نيفو انسيفيزون يعني نيفو اكاديميك انسيفيزون. كاين لي بريريكي نيسيسير اللي طالبينهم هما يعني ما متوفرينش عند داك الكونديدا. كاين لا كاباسيتي لا كاباسيتي داكوي يعني اتانت يعني كامله، يعني داكشي لي نومبر ديال لي كونديدا اللي طلبوهم صافي راه يعني توفر لهم جمعوهم. كاين عاوتاني كاين لو بروجي بروفيسيونيل ني با اديكوا افيك لا فورماسيون سويتي. هادو دي زيكزامبل. دابا نشرح لكم يعني بالتفصيل شنو كيعني. بالنسبه للنيفو انسيفيزون ديال لا لونغ كيكون يعني باغ اكزومبل هما لا فورماسيون كتيكزيجي ان نيفو بي 2، والكونديدا كيكون عنده ان نيفو بي 1، ولا لا فورماسيون كيكون عندها نيفو سي 1 طالبين نيفو سي 1، الكونديدا كيكون عنده يا بي 1 يا بي 2. كاين واحد الحاجه اخرى في النيفو انسيفيزون ديال لا لونغ، هو انه كيكونوا دي كونديدا اللي عندهم لو ميم دوسي لي ميم نوط، يعني كيجيو ديك اللحظه ديال يعني باش يسيليكسيونيو بيناتهم، كيلقاو بانه واحد فيهم عنده نيفو سي 1 والاخر عنده نيفو بي 2، ميم ان لا فورماسيون طالبين بي 2، غادي يسبقون ديال سي 1 على ديال بي 2. داكشي علاش يعني بزاف ديال الناس اللي كيكون عندهم نيفو بي 2 والفورماسيون طالبين بي 2 وكيقول لك لا راه يعني داك الموتيف ماشي ريزونابل، يعني ماشي داك الموتيف ماشي مقنع. هكا كيشوفوا بزاف ديال لي كونديدا. داكشي علاش يا اما غادي يكونوا عندهم هما لي ميم، يعني بزاف ديال الكونديدا الميم دوسي، يعني لي ميم نوط وداكشي كامل متوفر لي ميم، وكيجيو حتى اللحظه ديال التي سي اف ولا الديلف وكيشوفوا شكون اللي عنده احسن. واخا كيما قلت لكم النيفو اللي طالبينه راه عندهم بزوج. داكشي علاش كيصيفطوا لكم داك الموتيف. كاين الموتيف الثاني هو النيفو اكاديميك انسيفيزون. باغ اكزومبل سوا واحد غادي يدفع ال 3 ولا ماستر ولا شي حاجه، كتلقى عنده يا اما داك الدبلوم اللي خداه ما كيخليش يدخل لديك الفورماسيون اللي راه باغيها، يعني ما يخليش يتقبل ديك الفورماسيون اللي راه باغيها. كاين حاجه ثانيه هو انه كتلقى دوك لي نوت اللي عنده ما كافيينش، واخا عنده دي بون نوت، يعني كتلقى كان سي شي مرات حتى 17، ولكن كيقولوا له نيفو اكاديميك انسيفيزون. علاش؟ كتلقاه كيما قلت لكم كي كيجيو يكومباريو مع الناس يعني اللي معاه في الدوسي، الناس اللي معاه في الدوسي كي كتلقاهم يعني كيجيو تريتيو الدوسي ديالهم كاملين، كيلقاوهم بلي هما احسن به واخا عنده دي ميور نوت. هادشي علاش كتلقى يعني واحد عنده جايب كيما نقولوا في الباك 16 و 17، كتلقى عنده ان 2 ولا 2 ولا بنقطه مزيانه، وفي التالي ما كتاكسبطاش. هذا الشيء علاش يعني كيصيفطوا لهذا الموتيف، وانه بالنسبه ليه يعني هو الوضعيه ديالو بالنسبه لي دوسي الاخرين هو ناقص عليهم. بالنسبه للموتيف الثالث اللي كيعطيوه باغ اكزومبل البريروكي نيسيسير
ne possède pas يعني هاد الكانديدا ne possède pas les prérequis nécessaires هو انه يعني في ديك الفورماسيون كي كتمشي للسيت ديالهم سوا السيت ديالهم سوا لي زانفو سور كامبوس فرانس يعني ليسباس كامبوس فرانس كتلقى انهم طالبين واحد لي بريروكي باغ اكزومبل نيفو بي دو اكزيجي ان ديبلوم باك بلس 2 او ايكيفالون شي حاجه بحال هكا يعني نيفو مزيان في واحد لا لونغ بحال هكا انا هذوك لي بريروكي نيسيسير هذوك كتلقى واحد الكانديدا ما عندوش واخا هاك يعني دار لا سوميسيون ديال الدوسي هو عارف انه يعني غادي يغامر بها داكشي علاش دوك لي بريروكي اون فوا كيجيو تريتيو الدوسي لا كوميسيون كتجي تريتي الدوسي كتلقى عنده داك البريروكي اللي نيسيسير ما كاينش اوتوماتيكمون غادي يرفيزيها لقاش هذاك علاش سموه نيسيسير لانه كيدخل في الاساسيات ديال التريتمون يعني هذوك الشروط نتاع التريتمون الاوليين ما كاينش واحد فيهم لا ما كاينش زوج لا ما كاينينش كاع فهمتوا هادشي علاش كيصيفطوا لك داك الميساج ديال لي بريروكي نيسيسير نو بوسيد با الموتيف الرابع هو انه لو بروجي بروفيسيونيل ني با اديكوا افيك لا فورماسيون سويتي في هاد اللقطه هادي يعني في هاد لو تروك كيكون يعني البروجي بروفيسيونيل اللي درتيه في ليتر دو موتيفاسيون ماشي منضبط يعني كيما نقولوا ماشي هو هذاك مع داك البروجي ديتود ديالك والفورماسيون اللي دفعت لها باغ اكزومبل دفعت لواحد الماستر اللي شي حاجه في انفورماتيك والبروجي بروفيسيونيل قلت لهم راني نخدم شي حاجه في اونتربريز ولا شي بوست في الكونطابيليتي ولا ايكونومي هذاك الشيء ما منضبطش علاش من الافضل انه البروجي بروفيسيونيل دائما خصك تمشي للسيت ديالهم كتشوف فورماسيون كتشوف لا بورسويت ديتود دي زيتود ولا ديبوشي كيكونوا تما في زانفورماسيون تاع لي سيت تما غادي تلقى لي بوست يعني لي بوست اللي كيقدر يعني داك الكانديدا يخدمهم من بعد من بعد ما ياخذ داك الدبلوم هذا هو يعني من تما خصك تجيب بروجي بروفيسيونيل ديالك من تما خصك تجيب داك لو بوست اللي غادي تاخذ منها واحد الاكسبيريونس وتدخلها في البروجي بروفيسيونيل ديالك كاين واحد الموتيف اخر هو كيصيفط لك واحد الميساج كيقولوا لك كاباسيتي داكوي اتانت يعني هذاك لو نومبر ديال الكانديدا اللي وصلوا له يعني اللي بغاوه راهم وصلوا له يعني هذاك الشيء كامل ديال لي كانديدا باغ اكزومبل بغاو واحد 20 كانديدا ولقاو واحد 20 كانديدا اللي هما باغيينهم بلي نوت اللي باغيينهم بلي بريروكي اللي باغيينهم صافي اون فوا كيختاروهم كيسيليكسيونيوهم الاخرين يعني الكانديدا كيكونفيرمي لو شوا ديالهم يعني هما باغ اكزومبل ب 20 كانديدا كيكونفيرمي لو شوا دياله في التالي كيصيفطوا يعني لو ريفي ديال الناس الاخرين كيقول لهم بلي مالوغوزمون لا كاباسيتي داكو اتانت واخيرا كاين واحد الموتيف اللي ما ذكرتوش في الاول يعني باغمي هذيك لا ليست ديال لي موتيف اللي قلتهم هو انه كاين واحد الموتيف اللي كيقولوا لك بلي انه يعني الفورماسيون اللي راك دافع لها باغ اكزومبل دافع ال 3 كيقول لك بلي ديجا عندك واحد ديبلوم ايكيفالون انت ديجا واخد واحد الباك بلس 3 يعني ال 3 ولا بون نوت مزيانه وكتولي تدفع ال 3 هما يقول لك بلي هذا السيد هذا ما متفقش مع نفسه يعني السيد ديجا عنده ديبلوم اون ميور نوت وباغي يدفع لها غير هي يعاود لها هنا غادي يقيسهم الشك كيما نقولوا غادي يجيهم واحد الشك انه هذا السيد علاش غادي يعاود هذيك لاني داكشي علاش باغ اكزومبل واحد داي ال 3 اون نوت مزيانه خصو يدفع الام 1 ضروري يدفع الام 1 علاش غادي يعاود هذيك الا كانت عندك اون نوت اللي ماشي مزيانه كتدفع ترونوفلي يعني تعاود ال 3 باش يعني تبازا في دي موديول يعني اللي ناقص فيهم نتايا وتما هما غادي يحاولوا يتريتيو الدوسي غادي يقول لك بلي فريمون هاد السيد راه باغي يعاود هذوك لي موديول دو باز باغي يتبازا فيهم بحال اللي كيقتنعوا شويه فهمتوا هادشي علاش كيصيفطوا هاد لو في هذا يعني ديال يعني الفورماسيون سويتي راه ديجا عندك نتايا ديجا عندك داك الدبلوم داكشي علاش حنا ما نقدروش نوليو ندخلوك عندنا فهمتوا شفنا دابا يعني الانواع ديال لي غوفيل اللي اغلبيه ديال الناس كيتوصلوا بهم يعني اغلبيه ديال الكونديدا كيتوصلوا بهم دابا غادي نشوفوا واش كاين شي حل لهذا الشيء واش ما كاينش يعني واش كاين شي حل مضمون 100% اللي بغيت نقول هو انه شي حل 100% ما كاينش كاين واحد الحل الوحيد اللي هو تصيفط ان ريكور غراسيو اشنو هو الريكور غراسيو هذا الريكور غراسيو يعني كتصيفط واحد الميساج البريزيدون سوا بريزيدون ديال لونيفرسيتي سوا الديريكتور ديال ديك ليكول سوا الريسبونسابل ديال الفورماسيون كطعن في ذاك القرار ديالهم يعني كتقول لهم باللي هذاك القرار ظلمتوني فيه يعني هذاك الروفي ظلمتوني فيه وانا لي نوت اللي عندي راهم مزيانين يعني هذاك الموتيف ديال الروفي راه ماشي هو هذاك يعني باغ اكزومبل شي واحد صيفطوا له نيفو انسيفيزون في لا لونغ هو ديجا عنده بي 2 لا سي 1 كيصيفط لهم واحد الموتيف كيصيفط لهم واحد لا ليتر كيقول لهم بانه فوالا انا عندي النيفو اللي طالبينه نتوما علاش هذا الروفي كيحاول يطعن ولكن ديك الاليتر اللي خص يصيفطها خص يكتب فيها بزاف ديال الحوايج اللي غادي يحاول بهم يقنع داك الريسبونسابل ديال الفيليير ولا الديريكتور يعني ولا البريزيدون ديال لونيفرسيتي يحاول يقنعه ويحاول يخليه يعني يقنعه يقول له ها علاش غادي تحاول تريتي الدوسي تعاود تريتي الدوسي ديالك يعني بانني ما كنستاهلش داك الرف في هاد لا لتر
اول حاجه هو انه غادي يعني في الباراغراف الاولى غادي تقول له فوالا جو سوي فلان، يعني مون نيميرو دو دوسيي، يعني هذاك ام ا 20 باغ اكزومبل، وديك النوامر يعني تعطيه ليدونتيفيون ديالك تاع كومبيس فرونس باش يعرف الدوسي نتاعك. كتقول له فوالا جي روسي ان افي ديفافورابل دو فوتر بار كذا لا دات بور لو موتيف سويفون، اللي هو هذيك تذكر له هذيك الموتيف. غادي دابا يدخل له باغ اكزومبل اون افي، يعني على حساب هذاك الموتيف انا ما اقتنعتش به هذاك الموتيف، علاش؟ لحقاش انايا النيفو ديالي في لا لونغ فرونسيز، يعني الا كان الموتيف ديال النيفو دو لونغ انسيفيزون غادي تقول له بلي لا لونغ فرونسيز ديالي يعني راها مزيانه وفوالا، وغادي دابا نجواني لكم يعني تي سي اف سوا تي سي اف سوا ديلف، يعني باش تقتنعوا بانه عندي ذاك النيفو دوموندي. بالنسبه اللي عندهم النيفو اكاديميك انسيفيزون غادي تحاولوا يعني تشرحوا له بانه هذوك لي نوت اللي خديتيهم راك خديتهم عن جدارة واستحقاق، وبانكم خدمتوا مزيان، وتزيد معاهم واحد لي موتيفاسيون بحال هادي تدخل لا تاخد موتيفاسيون في وسط هاد الريكوغراسي، واحد لي موتيفاسيون يعني اللي مجهدين باش تحاول تقنعه مزيان. يقول لك علاش غادي نحاول نتريتي الدوسي ديالك. انسان يعني بريزيدون تايق في لا كوميسيون بيداغوجيك ديالو، تايق فيهم واحد الثقه عمياء باغ اكزومبل، غادي تزيد تصيفط له ان ريكوغراسيو تقول له جي روسي ان ريفو كدا لا دات الفلانيه ولكن ما عجبنيش الحال. هذا ما تيقتنع، غادي يقرا واحد لا ليتر ويقرا لي موتيفاسيون ديالك وتصيفط له يعني تجواني له في وسط لا ليتر، تجواني له لي ديبلوم اللي خديتهم، لي ريليفي دو نوت، تشرح له يعني الا كان عندك شي عام خاوي ولا تشرح له يعني شي نوت ماشي مزيانه، تشرح له تقول له علاش يعني جبت هذيك لا نوت ماشي مزيانه. هادشي كامل خصك تجواني في ديك لا ليتر، يعني هذيك لا ليتر فيها ليتر اكسبليكاتيف ولا ليتر دو ريكوموند ليتر دو موتيفاسيون وطعن في داك الريكور، فهمتي. ابخي ما تزيد دوك لي ريليفي دو نوت ولا دوك لي زاتيستاسيون ولا يعني دوك لي ديبلوم ديال الدالف ولا تي سي اف، لا تحاول طعن بهم داك القرار ديال الريفي ديالهم. حاول تزيد واحد الباراغراف لتحتها يعني تبروبوزي عليهم واحد الغي اورينتاسيون، يعني باغ اكزومبل انت دفعت ال 3 تحاول تبروبوزي عليهم غي اورينتاسيون فيغ ال 2، تحاول تنقص معاهم تقول لهم يعني لا البري روكي ولا هذا النيفو ديالي يعني يسمح لي ان تكون عندي ان افي فافورابل بالنسبه لذاك العام اللي قبل، يعني جاكسبت فوتر ديسيزيون، يعني كان قبل انه يعني تقبلوني في ال 2 وما تقبلونيش في ال 3. فهمتوا هذا بزاف ديال الناس اللي كيبروبوزيوها، وكاين بزاف ديال لي ريسبونسابل اللي كيبروبوزيو هاد الغي اورينتاسيون بعد ان ريكور غراسيو. داكشي علاش نحاول نقول لكم بانه هاد الريكور غراسيو راه ماشي مضمون 100%، ولكن غادي يحاول يخلي عندك واحد لا شونس انوفو، يعني واحد دوزيام شونس انه غادي يحاولوا يتريتيو الدوسي ديالك يعني بعنايه واحد اخرى. نزيد واحد الحاجه اخرى هو انه بالنسبه للموتيف ديال كاباسيتي داك اتانت ولا لي بروكي دوموندي، يعني البروكي نيسيسير دوموندي ما كاينينش، هادو الاغلبيه ديال لي ريكور ما غاديش تحاول تقنعوا فيهم لحقاش ديجا راك لي بروكي الاولى ما كاينينش. وبالنسبه للكاباسيتي داك يعني اتانت يعني ديجا صافي يعني خداو دوك لي نومبر، يعني واخا حتى دير ريكور غراسيو راه ما غاديش يقبلوك. هادشي اللي كاين في هاد الريكوغراسيو. واحد الحاجه اخرى نضيفها هو انه في التالي ديال الريكوغراسيو يعني في ديك لا ليتر ديال الغوفي اللي كيصيفطها لكم كيقول لكم كاين واحد لا ديسيزيون، يعني ابخي 2 موا الا ما جاوبناكش على هاد الريكور يعني غراسيو ديالك غادي تطلب اون اتيستاسيون. يعني هذيك لاتيستاسيون على حسب كيقولوا واحد كاين واحد لا لوا في التريبيونال هو انهم بعد 2 موا بعد داك الريكوغراسيو الا ما جاوبوكش، يعني الا حاولوا ما جاوبوكش عندك الحق انك تطلب يعني اتيستاسيون ولا بري انسكريبسيون على حسب القانون هكا كيقول. هادشي علاش كيصيفطوها يعني كيقول لك على حسب لا لوا الفلانيه عندكم الحق انكم دومونديو اون اتيستاسيون ابخي 2 موا. هادشي اللي كاين، ونتمنى تكونوا فهمتوا يعني هادشي اللي شرحته، وتكونوا فهمتوا او موان لي موتيف ديال لي غوفي اللي كاينين وكي ديروا تخدموا واحد الريكوغراسيو. وغادي نحاول نحط لكم يعني دي زيكزامبل ديال الريكوغراسيو في الديسكريبسيون ديال الفيديو. المهم نتمنى ماشي كاع الناس يديروا ان ريفيو، نتمنى الاغلبيه يكون عندهم اون اكسبتاسيون وكاملين تجيو ان شاء الله لا فرونس وتقراو وتكملوا الزيت ديالكم وتوصلوا فين ما كنتو باغيين. ايضا نبغي نشكركم عاوتاني على يعني التتبع ديالكم، وعارف بانني غبرت عليكم بزاف ولكن يعني الظروف الدراسه، وان شاء الله غادي يكونوا دي فيديو جداد مزيانين. وشكرا بزاف وتهلاو في راسكم مره اخرى ان شاء الله.